عندك شي حدا صديق قريب عليك اذا دقيتي له هلا يجي لعندك عايزتيه ضروري بلا ما تقولي له السبب يجي لعندك؟ لا ما بعرف ليش. شخص واحد، إيه؟ تنشوف اذا ممكن يجي للشخص او لا. ايه فينا نجرب، معقول ندق له؟ ايه okay هون بدق له. الو عمو ميشو. ايه دقيقة دقيقة نطرتك هلا بالتكة، عايزتك اوعى ولا تتكي على السريع، سيلي please خدمني هالخدمة، يلا. شو شو؟ ولك بابا تعال دقيقة التكة يلا. دقيقة بس دقيقة، ولك دقيقة معقول معروف. وقعت وقعت. يلا نطرتك الو. ولك نطرتك بدقيقة كرمالي أنا، يلا. وين نطرتينا؟ ولك بالمحل، يلا عجل. يلا بسرعة بسرعة. Bonjour، hi كيفك؟ نحن هون وهيدي إلك. شو هي؟ هي إلك. وهيدي لإلي. أنا يي أم ميرسي تابوس يا حبيبي، ميرسي كثير كلكم ذوق يا قلبي، merci beaucoup un grand grand merci. أنا قلت لي صديق مين بتنقي بس تشغلي بشي، قلت له عمو ميشيل. عندك مشكلة إذا صورنا؟ لا صور قد ما بدك، ما عندي مشكلة أي شيء. Bonjour عمو، كيفك؟ في حدا بعز على قلبك، صديق لإلك، ممكن يساعدك، يلبيك، يقف حدك، في حدا هيك؟ اكيد. في عزبك هذا الصديق تتصل فيه هلا وتسأله إذا في يجي لعندك ضروري ضروري ضروري؟ لانه رح غير بلد. ايام. حدا داخل لبنان هلا اجى. بحبني؟ يلا نجرب، مش غلط. ما بنخسر شيء. خلينا نشوف. في عندي شخص مثل خيي. فيك هلا تدق له تسأله انه يجي لهون؟ ان شاء الله يقدر يزبط صوبي. يلا يلا إن شاء الله. ان شاء الله. يلا سكر لي. ننطر ننطر دقيقة. Okay جرب حدا ثاني. روبير يلا. خذ وقتك. يلا يا روبير. يلا يا روبير. يلا يا روبير. يلا يا روبير يلا. يلا يا إلي رد علينا. وينك؟ ما في ترتاح، وينك؟ يلا تعال بسرعة عايزك. يا أخي تعال، يلا تعال بربك. Bye. ميشو دغري. A few hours later. بتحبني؟ ايوه مين ما بيحبك؟ على الهوا هلا. عم تسب على الهوا؟ ما سبيت خيي قلتو مين ما بيحبه؟ اللي جايبين لك منقوش يقوم تعال. بلا بونجيسي، جيب معك بونجيسي دنيا شوي، ما فينا نجيب بونجيسي معنا. هول إلك. ليه؟ هول إلك. كرمال كرمال شو؟ هيك بدي اخذهم؟ ايه ايه. Oh my God، خيحتيني وما بدك. طيب بس لشو لشو هلا اخذتهم لشو؟ عيدية. خلص انا عم عيدك، انا بحبك. انا دقيت لك كرمال هودي لا لا. انا بحبك. ايه بس ليش؟ كنت واقف حده وعايزك دغري جيت لعنده. هيدا بده دم بعطيه دم كمان. نبرته مش مزبوطة على التليفون. بشي حسيت عليه. قلت لها بشي بدي اشوف شو بيه. الحمد لله انه انا ماني عايز مصاري، بس انا بعرف هو وين بدي احطهم ولا مين بدي اعطيهم. Calling روبير، هلا بدي اقول لك عادي. يلا يلا روبير. زوزو انت وين يا حبيبي؟ انا حاطك speaker phone، بس انت وين؟ بالشركة؟ بالشركة. شو في؟ صراحة عايزك كثير ضروري كثير ضروري ببرج حمود قدام كويومجي. يا ما ايه في شيء ضروري بس مش مضطر. وقد ايه تقريبا بدك وقت زوزو؟ نص ساعة هلا، بس خبرني شو في؟ لو في لو بقدر والله كنت خبرتك، بس مش قادر. نص ساعة بكون عندك. يلا deal. Okay يلا bye يا حبيبي، وحياة الرب رح تعملوا لي مشكل يا عادل. Thank you. هودي لإلكم. كرمال وصاحبك اللي هو بقى يجي قال له خلص لا لمحلك، لا لك لصاحبك. لحظة بس كرمال هيك في مجال تعطون يمكن لناس أكثر شوي بحاجة أكثر مني ومنه. إذا بدك أنت وماشي على الطريق بتشوف حدا random حيلا شخص قول له هلا لك. Okay. أنا يعني شو بدي لكم، عن جد ميرسي، فاجأتوني كثير. حدا هيك بحبك كثير، بتحبيه أنت، توثقي فيه. نعم. طب عجبك أنا تدقي له لهالشخص تقولي له إنه يجي لهون بدون ما تقولي له لشو؟ لا ما فينا يجي. ليه؟ لا هي مدامتي، أنا بحبها كثير، بشتغل عندهم. ما في حدا تاني؟ لا. وفي وبحبك وبيجي او لا؟ بيجوا بس هيك دقي لهم تجربي على قليلة. الو بولا كنسكور بالعربي. انا عايزتك فيك تيجي لعندي. عايزتك. يلا Bye. ارجع ارجع دقي لا يا خلص. الو ما بتيجي خلص خلص. ميكار ميكار يا غاف. هول الي. شوي. Thank you. ميرسي، شكرا. ميرسي لك. bye bye.